سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد الفيديو في احسن احوال. مرحبا بكم البنات في فيديو جديدة. اليوم ان شاء الله درت لكم la deuxième partie نتاع الفيديو اللي فات. فيديو اللي فات كنت درت لكم تحضيرات نتاع العرضة، كانوا جايين عندي صحاباتي نور ورميسه ربي يحفظهم ان شاء الله، جاو عندي وفرحوني وعقبنا نهار ما شاء الله مع بعضنا، وكنت شاركت معكم كامل التحضيرات اللي كنت درتهم هذاك النهار، حوايج اللي نقدر نديرهم نهار من قبل. وهذا النهار راح نشارككم من نهار العرضة، يعني نهار اللي يجو واش طيبت، كيفاه طيبت، كيفاه نظمت روحي، كيفاه نظمت وقتي. ان شاء الله راح نشارك معكم باذن الله كل حاجة. وهنايا اول حاجة اللي بديت بها اللي هي la cuisse de dinde farcie بال viande hachée، راح نطيبها في ال all-clad. جبت ال all-clad تاعي plat ان شاء الله البنات راح نطيب فيه la cuisse de dinde مع ال champignons والزيتون، وال plat الاخر راح نطيب فيه ان شاء الله البطاطا. هنا كيما راكم تشوفوا ثاني دوزنت الشوربة، درت لها حبه تاع بصله، ربعه فصوص تاع الثوم، درت لها bouquet garni بالنعناع والكزبر، درت لها مغرف كبيرة تاع طماطم صبره، درت لها ثاني نص حبه تاع طوماطيش حب اللي كنت رحيتها مع هذيك البصله، الكزبر مرحي، فلفل الكحل، شوية نتاع الفواح تاع مرقه حمراء، وهادو هما كامل les épices البنات اللي نديرهم، وشوية فلفل الاحمر بابريكا. ما درتهاش حارة على خاطر صاحبتي رميس على بالي باللي ما تقدرش تاكل الحار. درت لها الفريك البنات وحطيتها طيب، وكي طيب وتخلص ان شاء الله البنات نلوح عليها قرن تاع فلفل حار باش يطلق شوية تاع الريحة وبنه مليحة في الشوربة. وهنايا جيت ندير البوراك بال poulet haché. هاد الوصفة نتاع البوراك البنات ما كانش اللي يذوقها عندي وما يقوليش كيفاش درتيه وما يقوليش بلي بزاف بنين. صراحة نديرها بطريقة سهلة وما نكثرش فيها les épices. هنايا نحكم حبه تاع بصله كبيرة نقطعها هكذا des petits morceaux، نطيبها في شوية تاع الزيت. كي البصله نتاعي نشوفها بلي دخلها طياب ندير لها نص كاس نتاع الماء، وندير لها les épices نتاع الدجاج فقط البنات، juste les épices تاع ال poulet نحطهم في هذيك البصله مع هذاك الماء. كي تخثر هذيك la sauce نحط عليها ال poulet haché. كي يطيب ال poulet haché البنات نذوق نشوف الا خاص لي شوية نتاع التوابل، نزيد لها شوية les épices نتاع الدجاج. الا شفتها باللي هذاك هو نزيد عليها juste ال fromage هذا تاع les croque-monsieur، ال fromage الابيض، مش شيدار البنات، هذا الابيض، ونحط عليها شوية نتاع la crème liquide. راح تجيكم واحد la farce تاع البوراك البنات ما شاء الله. هنايا راها la farce طابت لي، الفرماج ذاب، حطيتها بجهة باه تبرد. كي تبرد البنات نجي نلف البوراك نتاعي. وهنايا كانت la cuisse نتاع la dinde كانت ça y est طابت، وكيما راكم تشوفوا طلقت la sauce الله الله. في هذيك la sauce البنات اللي راح نطيب فيها les champignons والزيتون. وهنا يا حبيباتي شوفوا بعد ما طابت la cuisse نتاع ال dinde اللي كنت فرسيتها ب la viande hachée، طابت وطلقت هذيك la sauce، نقطع عليها des champignons، يكون champignons frais. اللي ما عندها champignons frais تقدر دير معلبه، بصح من الاحسن تستعملوا هذو. انا البنات champignons معلب نحطو غير هكذا كي نحصل ما يكونش عندي متوفر، ولا نجبد هكذاك من البلاكار نجبد باطا ولا زوج، بصح من الاحسن في هاد الوصفة البنات تستعملوا champignons frais، surtout من يكون عندكم ضياف من الاحسن ديروا des champignons frais. حطيتهم في هذيك la sauce يطيبوا. وثاني البنات هنايا راني نقطع شرائح تاع زيتون خضر، نحطو مع هذيك الشامبينيون. كيما على بالكم شامبينيون يعني ما فيهاش الروح، شوية هكذاك ما تطولش في الطياب تاعها. بعد ما طيب البنات الشامبينيون هذاك في هذيك la sauce نحيها ونبدل ال plat. يعني كيما راكم تشوفوا عندي deux plats في ال all-clad نتاعي، ال plat اللي فيه la cuisse de dinde نحيها ونلوح نحط البطاطا طيب في ال all-clad تاعي. صراحة البنات واش نقول لكم، هاد ال all-clad ما شاء الله، شوفوا كيفاش طيب لي هذاك la cuisse مع هذيك la sauce جات خاثره مع ما شاء الله مع شامبينيون زيتون جات روعه. وهنايا نلوح البطاطا طيب يعني من ال plat ل plat. صراحة البنات هاد ال all-clad بزاف هاي اللي راهو حاب يشريه ولا راهم دايرين offre فيه 12 fois sans frais، يعني même pas 25 euros par mois ولا 27 euros par mois وانتم شاريينو. صراحة البنات هايل، surtout دوكا راه جاي العيد الكبير ان شاء الله، تقدروا ديروا فيه les grillades نتاعكم، المشاوي، les gratins، تقدروا ديروا كتف تاع ال gigot d'agneau هكذاك طيبوا فيه، تقدروا ديروا فخذ، تقدروا ديروا cuisse de dinde، تقدروا ديروا les cuisses de poulet، تقدروا ديروا كل حاجة البنات، وتقدروا حتى تتحكموا في الطياب تاعو. يعني اللي يحب اللحم saignant يتحكم. يتحكم في الطياب تاعو. اللي تحب la viande bien cuite تقدر تريقل viande bien cuite، راح يطيبها لكم ما شاء الله. تقدروا ديروا فيه les gratins، les pâtes، les lasagnes، المسكوته، تقدروا ديروا فيه البنات كل حاجه. الخبز الدار، درتنا فيه الخبز الدار البنات، ما شاء الله يطيب روعه. تقدروا ديروا فيه les crêpes، تقدروا ديروا فيه les gaufres، تقدروا ديروا فيه كل شيء. يتباع ب les accessoires نتاعو البنات. و en plus حاجة المليحه يطيب في ساعه، يعني يطيب بسرعه. و en plus de ça ما يكونسوميش في l'électricité، ما يكونسوميش في l'électricité، ما يلصقش. كي نطيب المسكوته même pas البنات ما ندهنش ال plat تاعي بالزبده، كيما راهي نحط la pâte نتاعي تاع المسكوته ونحطها طيب، même pas 15 minutes، 20 minutes وهي طايبه ما شاء الله. تقدروا ديروا فيها البسبوسه، surtout البنات، surtout من راه جاي ان شاء الله العيد الكبير نحتاجوه بزاف بزاف. اللي حابة تعقب la commande ان شاء الله البنات، خلوا لي commentaire، راني نقراكم كامل وحده بوحده ونجاوبكم كامل وحده بوحده. نحط لكم numéro téléphone وكونتاكتيوني ان شاء الله ونعقب لكم la commande ان شاء الله، même pas في سمانه، 4 jours نتوما توصل لكم للدار. وهنايا كيما راكم تشوفوا البنات فاتني الفيديو، بصح حطيت la table تاعي، استعملت هذاك ال service نتاع اكسيون اللي كنت شريته في اكسيون في رمضان. نستعملو غير هكذا كي يجوني غير شوية تاع ضياف، يعني كي يعود عندي ست عباد maximum، على خاطر انايا toujours يجوني اكثر من ست عباد الله يبارك. ça veut dire ما جاتنيش الفرصة باه نستعمل هذاك ال service نتاع اكسيون اللي كنت شريته في رمضان. هنايا حطيت كل حاجه، حطيت طابله، كنت ال ménage تاعي درتو نهار من قبل، درتو في الليل صراحه. كيما على بالكم نهار من قبل البنات في النهار كنت ندير تحضيرات كامل، طيبت الروز، فرسيت la cuisse de dinde، وجدت الفلفل، درت كل حاجة اللي نقدر نحيها على روحي، درت التحليه، درت ال dessert، درت المشوش، يعني كل حاجة اللي قدرت نحيها نهار من قبل نحيتها نهار من قبل. وفي نهار هذاك البنات قعدت لي غير حاجة خفيفة اللي لازم نديرها، كيما الحشوه تاع البوراك، la salade، يعني كل حاجة اللي تقعد dernière minute درتها في هذا النهار. وهنايا كيما راكم تشوفوا البنات درت بلاطو نتاع سلاطه مشكله، درت سلاطه تاع الروز بال surimi وال cornichon وال maïs، درت لها la mayonnaise وملح وفلفل كحل، درت شوية نتاع ال betterave اللي كنت قطعتها ثاني نهار من قبل البنات. franchement اللي قدرت نديرها نهار من قبل نحيتها على روحي نهار من قبل، باش هكذاك في نهار هذاك ما نحسش بالضغط وما نحسش ب la pression، نكون à l'aise، يعني نكون tranquille، ما نحسش بهذيك la pression هذيك. على بالكم كي يجوكم الضياف surtout في الغداء، كي تكون شوية العشاء عندكم الوقت باش توجدوا وتحضروا كامل، بصح في الغداء يجوا شوية بكري. على هذيك اللي حبيت نقص على روحي maximum، درت بلاطو تاع سلاطه مشكل فيها la betterave، l'avocat، les carottes، سلاطه تاع الروز يعني فيها شوية تاع الخيار، طوماطيش، درت ثاني surimi ودرت des morceaux نتاع البيض، يعني درت بلاطو هكذاك متنوع. و surtout دوكا مع البنات دخل الربيع والصيف، هذا واش يليق les salades والقدام. صراحة انايا دوكا راني نجيبها غير des salades ننوع فيهم، يعني كل خطره واش ندير نتعشاو بيهم، نزيد معاهم هكذاك une viande ولا كاش gratin à côté ولا. بصح les salades دوكا مع سخون الحال لازم يكونوا حاضرين في les tables تاعنا. وهذا هو البلاطو تاعي تاع la salade، كيما راكم تشوفوا البنات ما درتش فيه حاجة كبيره، بصح خرج ما شاء الله، يعني خرج روعه، خرج coloré وباهي. قولوا لي البنات اذا راكم حابين نشارككم كامل les salades اللي نديرهم في داري، باش هكذاك نمد لكم هكذاك افكار اللي تحب دير les salades في دارها حتى هي. وهنايا حبيباتي جيت ندير البوراك، جيت نلف البوراك تاعي. هنايا البنات كنت حابة ندير البوراك وكنت حابة ندير les tacos وكنت حابة ندير les mini burgers، بصح للاسف ما لقيتش. والله طيبت les escalopes وكامل باه ندير les mini tacos، بصح لقيت بلي الخبز تاع تاكوس ما عنديش، alors وليت درت juste البوراك و les mini burgers. هنايا la farce تاعي كيما راكم تشوفوا بردت، ونلفها في حبه تاع بوراك. انايا البنات نحب البوراك تاعي يجيني مقرمش، على هذيك اللي ندير حبه complète. كاين اللي يحب يدير حبه يقسمها على زوج، انا صراحة نفضل ندير حبه complète، نحس بلي البوراك تاعي يجيني مليح، même la forme تاعو تجي حاكمه روحها، ما تجيش la forme تاعها معوجة كيما نقولوا. هنايا البنات نلف كامل البوراك نتاعي ونخليه يعني حتى دقيقة الاخرى باه نقليه حتى يجو ضيافي كامل. راكم تشوفوا ثاني الفلفل، درت فلفل حار لصاحبتي نور، على بالي باللي تحب الفلفل الحار، ودرتو حلو الرميسه. صراحة ما نعرفش ندير انايا الفلفل حلو، toujours مولفين نديرو فلفل حار. هنايا كنت شويت لها هكذاك الفلفل حلو نهار من قبل مع طوماطيش، قطعتها وسكرفشت عليها شوية نتاع الثوم ودرت لها الملح. وهنايا كانت وصلت حبيبتي رميسه ربي يحفظها، كانت جات هي وولادها جاو عندي للدار. والله يا البنات واش نقول لكم، فرحوني، عمروا عليا الدار، عقبنا نهار ما شاء الله. هنايا كيما راكم تشوفوا كانت قاعدة معايا في الكوزينة، كنا متونسين مع بعضنا. انايا كنت ندير les burgers، كانت تشيخ معايا نقصروا. كنا هذا النهار نستناو في نور البنات، هي وال retard، عندها مشكل مع ال retard، يعني لازم لكان راح تحطوا الغداء على 12 قولوا لها راني رايحة نحط الغداء على 10، باه هكذاك تضمنوا باللي تكون هنايا في الوقت. ويا ربي هنايا البنات كيما راكم تشوفوا les steaks كنت درتهم نهار من قبل، يعني la farce اللي قعدت لي من la cuisse de dinde خليت شوية نتاع la farce هذيك ودرتها في les mini burgers، طيبتهم، حطيت عليهم شوية نتاع la mayonnaise، درت ال fromage cheddar وسكرت عليهم ب les cure-dents. هاد les pains تاع البرغر البنات بزاف هايل، تباعوا في H Market، ما همش غاليين وبنان وما فيهمش l'alcool، يعني اللي راهي خايفة على l'alcool ولا اشفاو على هاد ال paquet تلقاوها في H Market. صراحة البنات ما عدتش نخدم انايا الخبز تاع البرغر، من عاد يتباع هكذاك بنين و moins cher عدت نشريه صراحة. والله البنات بزاف هايل، تقدروا تديروهم يسلكوكم يعني في العرضات تاوعكم، تربحوا الوقت و تربحوا وقت، و en même temps البنات تقدروا ديروهم حتى كي تروحوا des pique-niques ولا تحبوا تزيدوهم هكذاك dernière minute ولا تلقاوهم ديما واجدين في البلاكار نتاعكم. وهنا يا حبيباتي كانت وصلت نور وبدينا نجرو باه نحطو كل حاجة على خاطر تعطلنا شوية في الغداء. هنايا شوفوا البنات la sauce كيفاش جات خاثره، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، والله جات روعه. شوفوا البنات ال All-Clad فيه واحد الطياب واش نقول لكم، بزاف هايل، الحاجة يطيبها لكم هايلة في ساعة وما يطيبها لكمش ناشفة. ما على باليش كيفاش نفهمكم. الدجاج كي طيبوا فيه يطيبوا لكم الزبدة، la dinde كي طيبوا فيه يطيبها لكم الزبدة، اللحم يطيبها لكم ثاني كيما راكم حابين. اللي تحب saignant يخرج لها saignant، اللي تحب نص نص يخرج لها نص نص، يعني كل وحده تتحكم في الطياب تاعها. وهنايا البنات بديت نحط سخنت البطاطا، la cuisse de dinde ثاني سخنتها في ال All-Clad كيما راكم تشوفوا. هنايا كانت الشوربة ثاني كانت واجدة طايبه، خليتها. شوفوا الحاجة المليحه ثاني في ال Cookeo باللي كي طيبوا شوربة تاعكم الصباح تحبوا تقعد تبروغراميوها تخليوها حامية في la cocotte نتاعكم نهار كامل حتى الليل، راح تقعد لكم حامية تغلي نهار كامل حتى الليل. هنايا كيما راكم تشوفوا راني نحط في كل شيء في les plateaux باش هكذاك نقدروا نروحوا نتغداو. وهنايا البنات كانت كل وحده فينا واش دير، رميسه كانت ربي يحفظها تقليلي في البوراك، نور كانت تحط في الطابله، يعني كانت كل وحده واش دير. صراحة عاونوني ما شاء الله يعطيهم الصحة، surtout مع الاخر على بالكم لازم الماكلة تتحط سخونة وكامل، تعودوا غير تجريو، يعني تعودوا تسخنوا في هذه طيبوا في هذه تحطوا في هذه، تعاوننا كامل مع بعضنا. عاونوني حطينا طابله، وها كانت هذه هي الطاولة تاعي يا البنات. قولوا لي واش رايكم؟ طابله كنت درت منها شوية شوية من كل حاجة. هنايا البنات كان هبط لي ال moral على خاطر ما كنتش على بالي، بصح نور ما تحبش ال viande hachée، وانايا رحت ضربت لها ب cuisse محشي بال viande hachée. والله يا البنات هبط لي ال moral بصح هكذاك، ودارت فيا plaisir وكلات وكان عجبها بزاف الماكلة. هنايا حبيباتي كنت نقطع في هاد la cuisse de dinde، جات بزاف بنينه. وشنو البنات كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات، كثرت لها la viande hachée بزاف بزاف، يعني جات la viande hachée غالبه على la dinde، على هذيك اللي خطره جاية كي نعاودها نقص شوية في الكمية نتاع ال viande hachée باه تجي la dinde يعني وال viande hachée قد قد. هنايا حبيباتي درت لهم الشوربة كانت عجبتهم ثاني بزاف بزاف. نور كانت غير دارت المغرفه الاولى في فمها قالت لي احلى مسيله المسيله، قالت لي شوربة تاع المسيله. تفكرت البلاد. هنايا البنات. بدينا تغدينا قصرنا، قعدنا في طابله على راحتنا، كلينا براحتنا. بقينا كانت حتى 4:30 تاع العشية ولا لا كان مانيش غلطه، وحنايا على الطابله براحتنا. déjà نور كانت دارتها بينا البنات، شوفوا نور قولوا لها لاعت راكم رايحين تحطوا الغدا، قولوا لها روحي راني رايحة نحط الغدا على 10 باش هكذاك تجي في الوقت وتوصل في الوقت. نور عندها problème مع ال retard يا البنات، شو نقول لكم، جوعتنا جوعتنا. وهنا يا حبيباتي بعد ما تغدينا كملنا، رانا رايحين نتقهواو. استنينا شوية هكذاك جوية 5 تاع العشية ولا 5:30 باش حطينا القهوة. كان ثاني كل وحده واش دارت، عاونوني débarrassينا الطابله، هزينا الطابله وكامل. وهنايا دخلنا كامل الكوزينة مع بعضنا، وكنت رايحة نوري لهم كيفاه نديروا المشوش. هنايا البنات المشوش كنت درتو نهار من قبل، اللي حابة تشوف الطريقة كيفاش حضرتو ارجعوا les vidéos اللي فات تاع التحضيرات، راكم رايحين تلقاو طريقه بالتفصيل. هنايا البنات المشوش نتاعي نحكمو كيما راكم تشوفوا، خليته انايا في القصعه بما انه للغدوه برك رايحة نستعملو، خليته في القصعه. وهنايا البنات رايحة نفورو ونسمغو بالزبده والعسل، يعني سخنت الزبدة ذوبتها ودرت عليها العسل، ومن بعد ما فار هذاك شفت بلي الماء تاعي في ال Thermomix سخن، ندير المشوش نتاعي يفور واحد 4 minutes 5 minutes هكذاك ونحيه. وهنايا البنات راكم تشوفوا راني نقطع في المكسرات عشوائي، parce que المشوش يحب المكسرات مقطعه هكذاك des morceaux شوية شوية خشن. وهنايا بعد ما المشوش تاعي كان فار واحد 4 minutes 5 minutes هكذاك البنات، تحسوا باللي ترخف وكامل، نجي نلوح عليه هذيك الزبدة والعسل اللي كنت خلطتهم مع بعضهم. هنايا البنات ما كثرتش بزاف، قلت نسمغو شوية، واللي حاب يزيد من الفوق البنات يزيد على روحه، يعني ما حبيتش نديرو بزاف بزاف مسمغ يعود يقهمهم ولا، قلت ندير له شوية، واللي يحب يزيد من الفوق راني رايحة نحط الزبدة والعسل مخلطين، واللي حاب يزيد يزيد على روحه من الفوق. هنايا كيما راكم تشوفوا البنات بهذه الطريقة، يعني نسقي المشوش نتاعي بهذيك الخلطة تاع الزبدة والعسل كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نحطها في ال plat تاعي. هنايا انايا حبيت نقدمها في هاد les طاجين هادو اللي كنت شريتو من الجزائر، كنت سبقت وشاركتكم في المشتريات تاوعي وقيلا في رمضان البنات شاركتهم، لا لا ماشي si في رمضان شاركتكم بهاد المشتريات، كنت جبتهم معايا من الجزائر، بزاف هايلين تقدروا تقدموا فيهم الاطباق التقليدية، يعني que ce soit المالح ولا الحلو تقدروا ديروهم في زوج. هنايا كيما راكم تشوفوا حطيت هذيك المكسرات اللي قطعتها، وثاني البنات حنايا نحطوا عليها الحلوة الترك كيما راكم تشوفوا، حطيت المكسرات حلوة الترك شوية نتاع ال pistache. نتوما ديروا واش تحبوا البنات، تقدروا ديروا غير مكسرات حلوة الترك، تقدروا ديروا مكسرات واحدة اخرين. انا درت غير لوز وجوز اللي يكونوا محمصين البنات باه المشوش تاعكم يجي بنين. هنايا ثاني كان عندي شوية تاع ال pistache مرحي، درت عليه شوية تاع ال pistache كما راكم تشوفوا. وكانت هذه هي طريقة نتاع المشوش بالنسبة للبنات مهتمين. نتمنى تكون طريقة واضحة، وقولوا لي حتى نتوما كيفاه ديروا في الولاية نتاعكم اذا كيما حنايا ولا لا لا. وهنايا حبيباتي كانت هذه هي طاولة تاعنا تاع القهوة، كانت رميسة ربي يحفظها كانت دارت لنا لاتاي تاعها. صراحة البنات رميسة دير واحد اللاتاي بزاف هايل، راهي normalement راح تحط لكم في القناة نتاعها الطريقة نتاعو كيفاه ديروا. والله البنات ديروا ما شاء الله. هنايا خاطيني لاتاي القهوة والحليب، بصح لاتاي تاعها نشربو بزاف بزاف هايل، تحسو بزاف بنين. وكانت هذه هي الطاولة تاعي تاع القهوة، نتمنى البنات تكون عجبتكم. قولوا لي واش رايكم في les commentaires. وهنا يا حبيباتي تلمينا على هذيك الطابله تاع القهوة قهوينا، كانت normal فتاكل المشوش كان عجبها، ورميسة كان اول مرة ذوق المشوش وكان عجبها بزاف بزاف. وانتم البنات قولوا لي واش رايكم في الطابله تاعي في كامل الاطباق اللي حضرتهم لصحاباتي. والله يا البنات عقبت نهار معاهم ما شاء الله ما شاء الله، واش نقول لكم، وقعدتهم حلوة قصرتهم حلوة. والله يا البنات ما شاء. شاء الله كانوا فرحوني هذا النهار، تلمينا مع بعضنا وكنا حاطين لكم كامل مقتطفات في الفيسبوك وكامل قلتوا لنا كنا متمنين نكونوا معاكم ونقصروا معاكم. ان شاء الله ربي يحفظكم كامل. هنايا حبيباتي وصلنا la fin تاع la vidéo تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. ما تنسونيش بال j'aime و commentaire la vidéo، surtout j'aime البنات، باش هكذاك تحفزوني ونزيد ن partager des vidéos معاكم اكثر واكثر. surtout دوكا البنات راني جايتكم غير تحضيرات تاع البلاد parce que ال vacances قرب، وهداك هو الوقت يعني باه نكمل نحضر روحي ونشارك معاكم les bons plans باش هكذاك حتى نتوما تقدروا تحضروا رواحكم وتوجدوا الحوايج تاعكم تاع ال vacances على حساب les bons plans اللي راح نمدها لكم ان شاء الله. دوكا حبيباتي وصلنا la fin تاع la vidéo تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم حبيباتي، نتلاقاو في فيديوهات جاية ان شاء الله. سلام.